91 لان الحالة اللي موجود فيها منتخبنا يصعب المشهد اكتر واكتر. خطيرة عند الزلزولي جوه ال 18. سفيان رحيم يلعب الكرة العرضية. يا نهار اسود، ايه ده؟ والخامس ده المدافع ايه ده يا جماعه ده؟ اكرم النقاش هو اللي بيسجل. اكرم النقاش يسجل الهدف الخامس. قلت لكم انا بتمنى ان تكون الدقيقة 91 مش 71 لان المشهد قدامنا مشهد صعب يعني الفريق مش متماسك. انهيار للاعبتنا في ارض الملعب. عشان كده سفيان رحيمي بيروح من ناحية الشمال يعمل اسيست، الزلزولي يلعبها له لوحده تماما، يروح ويعدي يلعب الكرة العرضية ما يلاقيش اي مشكلة. قلب الدفاع النقاش اللي بيحط بطن رجله على شمال حمزة علاء. هدف خامس في اللقاء 5-0. فانت النهارده هي المشكله كلها، احنا قلنا ان النتيجه ما تزيدش. احنا اتكلمنا بعد الهدف الثالث انك ممكن تبقى النتيجه تزيد، جيل الرابع جيل الخامس. انت لسه عندك برضه اتكلم على حوالي 15 16 دقيقه بالوقت الضايع. انت النهارده دي نتيجه كارثيه على اللعيبه دي، محدش كان يتوقع ان النتيجه تبقى بالشكل ده. كان صدمه صدمه كبيره. لا هي فرطت من الاول، فرقه قويه جدا يا شباب. هم كاسبين 4 واللعيبه ملتزمه التزام تكتيكي غير طبيعي. بص بيضغطوا، بص الضغط عامل ازاي، بص الشراسه في الضغط، بص بيضغط ازاي وملتزمين بشكل كبير جدا. فرقه محترمه، منتخب المغرب فرقه محترمه، فرقه تقيله، كواليتي عاليه كده قوي. يعني لا في فروق، بص خلينا نتكلم بصراحه، في فروق بينك وبينهم، في فروق في اللعيبه، في المستوى اللعيبه والامكانيات، وهم تقال جدا بيعرفوا يجيبوا هدف. لما الهداف بتاعه كابتن يكون جايب 8 تجوال وبيعمل اسيستات كمان، دي فاليو. شوف عد، دي فاليو كبيره. بص التزام تكتيكي رائع للمنتخب المغرب. لازم نقول الصوره اللي قدامنا. على فكره في لقاء اسبانيا اتخطفوا اسبانيا كابتن كانوا ضاغطين منتخب اسبانيا لحد اخر دقيقه. يعني الجون على فكره اللي دخل فيهم بتاع التعادل خطا من المدافعين. الراجل دخل في وسطهم وراح حاططها في الدقيقه والكره كانت معاهم اصلا. فهم لا فرقه تقيله، منتخب تقيل، فرقه محترمه طبعا، منظمه تكتيكيا، عندهم لعيبه كويسه، هم اصلا بيعرفوا يلعبوك كويس قوي. فلو انت كنت نازل باحساس ان انا هكسب في اي وقت، هي دي النتيجه. اصل 5 دي كتير جدا كتير جدا، و5 دي عدم تركيز وحاجات كتير، صح. فهي دي مشكله. وبرضه المنتخب المغربي يعني خلاص مش واقفين، لا بيلعبوا بنفس التاكتكس، بنفس 4-2-3-1 منظم جدا دلوقتي اهي في فتحه اللعب. بص بيضغطوا عليك في كل كره، بيضغط عليك، يستلم ويفتح اللعب ناحيه الشمال. تحيه من طارق السكتيوي للنقاش قلب الدفاع اللي طالع للاصابه. بتستعجل ليه؟ انت مستعجل ليه؟ يعني مستعجل ليه؟ النتيجه 5-0، انت مستعجل ليه؟ لازم يموت عشان ما تزيدش، ان هم ممكن يزودوا كمان. ايوه يعني انت حته انك توصل وتجيب هدف دي صعبه جدا. احنا مش عارفين نوصل لمرمى منتخب المغرب. حكيمي يرجع لورا، مهدي ابو كمير لعادل طاهف، عادل لوحده تماما. 84 دقيقه والنتيجه ما زالت 5-0. تتقطع تاني، أسامة فيصل يضغط على وسط الملعب والفاول لصالح منتخب المغرب، وحكم اللقاء رايح لأسامة فيصل بيحذره نرفزة في أرض الملعب. ما يبقاش بقى خلاص، يعني اللعيب بيبقى مش عاجبه الأداء مثلا فبيشوط كرة من هنا بتاع، ما يروحش عليه بعنف قوي كده. يعني المفروض برضه يبقى عنده رحمة شوية في الملعب، يعني فاهم؟ يعني المفروض يعني قبل النهاية ب5 دقايق في لقاء صعب على الكرة المصرية وصعب على الجماهير وصعب على اللعيبة وصعب على روجيرو ميكالي. بتلعب الكرة على الأرض لصالح منتخب المغرب، يفتح اللعب ناحية الشمال عند بن صغير اللي نزل مكان عبد الصمد الزلزولي في الطرف الشمال لصالح المنتخب المغربي. بن صغير يلعب التمريرة مش لحد تماما، مقطوعة لحسام عبد المجيد، منه للنني، تمريرة وحشة ترجع لمنتخب المغرب على حدود ال18 وفاول لصالح أسود الأطلس. والجمهور في ملعب اللقاء ابتدى يحتفل بالموجة، لأن معظم الجمهور اللي موجود في نانت هو الجمهور المغربي. هيطلع أسامة فيصل وينزل بلال مظهر. الموقف صعب، وأشرف حكيمي رايح عشان يلعب الفاول لصالح منتخب المغرب على بعد 40 ياردة من المرمى. أشرف حكيمي بالقدم اليمنى بيفكر يسدد، طمع مش ممكن. يا نهار اسود، مش ممكن. ايه ده يا جماعه؟ مش ممكن. ايه ده؟ ده المدرب نزل الملعب. بص مدير الفني نزل الملعب. نتيجة تاريخية. هو في جون يخش كده؟ نتيجة تاريخية. يعني عشان اوصف لحضراتكم المشهد اللي صعب، اللي انا يعني صعب اوصفه الحقيقه. يعني فاول على بعد 40 ياردة 45 ياردة، طرف شويه ناحيه الشمال، اشرف حكيمي يجي من ناحيه الباك اليمين يسدد تسديده بعيده المدى. فين؟ راح في المقص، يطير معاه حمزه علاء ما يلحقهاش، تدخل في الشبكه. هدف سادس للمغرب. ايوه اللي لسه بيسمعنا، المغرب
كسبانة 6-0. نتيجة تقيلة، نتيجة تاريخية، نتيجة يعني صعبة قوي، صعبة قوي على الجمهور المصري. صعبة دي على راح في حته صعبه جدا. ده ميسي، يعني ميسي اللي بيركن الكور دي بس يا كابتن يعني. ايه دي؟ صعب ولا ميسي دلوقتي عارف. ولا حد لا بوش ميسي زمان، بوش ميسي أيام. رجله بوش رجله من مسافه بعيده جدا في المقص بعيدة بعيد. أصلها. وخبطت في القائم من جوه يا كابتن، يعني حكت في القائم وهي بتدخل. نتيجة صعبة قوي، أداء صعب قوي. يقول لك البدايات ممكن تكون حلوة، لكن الاهتمام أكتر لازم يكون بالنهايات. لازم النقطة الأخيرة يكون فيها تركيز كبير قوي، لكن من آخر نقطة لينا في الأولمبياد ومباراة على ميدالية ونتغلب 6-0 صعبة. المشهد يا كابتن الصعب ان لعيبه المغرب راحه دلوقتي كانهم في مسابقه في التمرين ان بيهزروا مع اشرف حكيمي جرب تاني. يعني مشهد صعب قوي. انا اسف ان انا بوصف المشهد ده، بس هو ده اللي قدامنا. يعني بتوقف مشهد صعب قوي. لا المره دي 5 فاول تاني والدقيقه كام؟ 90. جاي توقف دلوقتي، بص واقف كام واحد. بس الثانيه عشان بعيده قوي يا سامي، كانت بالطرف ربنا يستر. اشرف حكيمي والفاول الحمد لله طلع بره. ما بيهزروا. هزروا يا كابتن، هم بيهزروا بالظبط خلاص. وهم حتى بابتسامه بيضحكوا يعني. لا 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 لا، مشهد صعب قوي يا جماعه، مشهد صعب ومباراة صعبة قوي، مباراة صعبة قوي. حتى يعني تعليقيا المباراة صعبة. يعني زياد كمال راح بيطلب ايه من الحكم؟ انا عايز افهم بقى، يعني انا عايز افهم. لا دي انا بقول لك على عدم تركيز. اللي هو بيقول له لا صفر يا وقت. يعني احنا صفر من 20 دقيقة حافظين ده اللي بقوله لك. هم مش فاهمين السكور ممكن يعدي، فبطأ اللعب عشان الوقت يعدي. بوفون في نهائي اسبانيا وايطاليا، نهائي بطولة اوروبا يا كابتن، يعني بوفون طلب من الحكم انه يصفر لما اسبانيا كانت متقدمة 4-0. لما كانت اسبانيا متقدمة 4-0 يعني المفروض يقول له صفر. ما هو واضح ان ممكن يكون قال له صفر، وبالفعل حكم اللقاء صفر. عشان قال له حكم اللقاء بيصفر على واحده من اصعب المباريات. ما اداش وقت ضايع، مش محتاجه يا كابتن، مش محتاجه وقت ضايع، الماتش خلصان. ما هو راح قال له دي نوك اوت يا كابتن، عشان كده راح ما خلاص. يعني هي مباراه، هي مباراه يا كابتن. يعني لو انا هحاول اوصفها ان هي مباراه نوك اوت، يعني مباراه يعني في البوكس او في بعض الالعاب النزاليه النوك اوت بتبقى القاضيه، لكن احنا النهارده بالنوك اوت ب6 اهداف. مشهد صعب جدا، والاحصائيه الاصعب ان 6 كور راحت على المرمى ما بين الثلاث خشبات، الستة ب6 جوال. سفيان رحيمي الزلزولي بيسجل في الدقيقة 23، سفيان رحيمي يسجل في الدقيقة 25. ده الشوط الأول وانتهى 2-0، وقلنا المهمة صعبة، لكن الصعب قوي كان في الشوط الثاني ان بلال الخنوسي يسجل في الدقيقة 51، بعديها يسجل سفيان رحيمي الهدف الثاني ليه والثامن ليه في البطولة عشان يكون هداف الأولمبياد. وما يكتفيش بكده، ده قلب الدفاع النقاش قبل ما يطلع ويتصاب يسجل الهدف الخامس. وأشرف حكيمي في كرة ميتة من كرة ثابتة من على بعد 45 ياردة يسجل هدف